خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كيف حالكم؟ اليوم بنشارك معاكم في حلوية بنديرها. طبعا كنت بنشارك قبل نعجن لكن نسيت، قلت هي حتى توا عادي. هذه الحلوية الرمضانية مشاهدكم فيها. شوفوا هي كيف درت، كيف مازال ما كملتش، او الطريف قاعد هنا. هذه اللي تعقب مني نحط فيها في البورصة باش ما تطيبش. الشكل ها هو، نحاول نكملها كل منها وبعدين دوبا نطيبها. ها هي الحلوية. ليا زمان ما درت فيديو، اليوم قلت خلينا نشارك معكم حاجة حلوة. خليكم معايا لين نكمل. هاني رجعت لكم. شوفوا هيا الطيب توا في الزيت، نقلوها قلي. شوفوا ها هي، ونجيو العسل، هي في العسل. خليكم معايا الشكل النهائي. هاني رجعت لكم. شوفوا الشكل النهائي متاعها، شوفوا محلاها كيف تجي هشوشه وتجي تذوب في الفم، مش عادية. شوف طبعا درت منها حافظات هما، عسلتها طبعا في العسل او حولتها منها. شوفوا هي كيف شكلها حلوة. هاي ما تنسونيش من المشاهدة واللايكات. درت معكم فيديو قصير غير باش نذكركم بس. هاي اللقاء ان شاء الله نتلاقوا فيه، نتلاقوا على خير ان شاء الله باذن ربي.